جمعتكم طيبة مباركة. اهلا وسهلا بكم في قناتنا Astuces DZ. اليوم جبت لكم معايا recette من التراث الجزائري، يديروها بزاف القبايل. عندنا 300 غرام فول، وعندنا الخليع، وعندنا morceau دجاج، وعندنا زوج حبات طماطم مسكرفجين، وعندنا مغرفه ونص كبيرة فلفل احمر، وعندنا نص مغرفه طماطم concentrée، نص مغرفه كزبر وثوم والملح، وعندنا البصله تاعنا نقطعوها كما راكم تشوفوا، وعندنا نص حبه لفت كبيرة ولا حبه صغيرة كما حبيتوا. نمرقوا كلش بارد في بارد، نديروا هكذا الماء حتى يطلع فوق الخضر تاعنا، ونزيدوا فوقهم زيت زيتونه، ونسكروا la cocotte تاعنا hop ونحطوها طيب. voilà كما راكم تشوفوا. بالمناسبة هذا الاكلة يقولوا لها سكسو ذي كسكاس بالفول، ولا نقولوا لها سكسو ذو بيصار. عندنا هنايا الخليع تاعنا ولا الشذلوح كيما نقولوا له حنا، اللي كنا بيتناه ليلة كاملة في الماء. نديرو في la cocotte ثاني ونعم نديروا له الماء ونخليوه يطيب بعقلو. عندنا هنا كسكاس، عندنا مقدار 700 غرام كسكاس، ونزيدو عليه الماء، نغسلوه très très bien، ومن بعد نصفيوه كيما راكم تشوفوا، ونخليوه يتنفخ à côté واحد 5 دقائق هكذاك. نحطوه كما راكم تشوفوا، ومن بعد هنايا نديروا له الزيت ونحركوه، نديروا له هكذاك واحد 4 حتى 5 مغارف زيت زيتون، ولا ديروا دهان ولا كيما حبيتو، كل واحد واش حاب يدير. حنا دائما نطيبو بزيت زيتون. هنا la sauce تاعي بعد ما طابت كما راكم تشوفوا ريحتها عبقت الدار، ريحتها بزاف بنينه. انا نحطو شوية ماء يغلي ونزيدو نعاودو نمرقوها، نزيدو لها الماء هكذا كما راكم تشوفوا، ونعاودو نقلبوها طيب واحد même pas 5 minutes حق ما تعاود تغلي برك ونحيوها. هنا عندنا كسكاس تاعنا بعد ما فار، نديرو زوج كيسان تاع ام وليد، نشمخوه ونحركوه مليح مليح، وانتوما après ذوقوه شوفوه شغل est-ce que شرب هذاك الماء. لا لا، يخصو شوية ماء او باين اذا جاكم يابس اعرفوا بلي يخصو شوية ماء، وقعدوا تتكاو عليه هكذا بالمغرفه باه يدخل الماء في الكسكاس كامل. هنا الدجاج نحيته و directement رحيت هذيك la sauce بال bras mixeur، ومن بعد حطيتها في طبق التقديم كما راكم تشوفوا. من جهة واحدة اخرى زدت عاودت حطيت الكسكاس تاعنا يفور، درته في الكسكاسه وحطيته حتى نفار مليح، ومن بعد نعاودو نحيوه ونديرو زوج مغارف الزيت ونحركوه، وهذا مكان. ومن بعد نديروه في طبق التقديم ثاني. بالنسبة للدجاج طيبته في الكيكوطه على حده، ومن بعد هزيت درتو مع هذاك الخليع باش يهز البنه تاعو، يجيكم vraiment بزاف بنين. وهنا كيفاش حنا نقدموه كيما راكم تشوفوا، نسقيو الكسكاس ونديرو فوق البصله، وهذا ما شهيتكم في الجنة ان شاء الله. انا نكونوا لحقنا نهاية هذا الفيديو، نتمنى انها تكون نالت اعجابكم. ما تنساوش تخليوا لي like و subscribe وتكومونتي وتشيروا هذا الفيديو. دمتم في رعاية الله وحفظه، والسلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته.